كنا كنظنوا باللي سيد التفاح هو المنقذ، ساعة طلع هو الجزار. دخلنا للقصر وحنا هازين أمل كبير، ساعة لقينا راسنا في وسط مصيدة محبوكة. ديك الضحكة ديالو كانت باردة أكتر من الثلج. تما عرفنا باللي فروتوبيا تباعت وتشرات شحال هادي. ملي بدا داك الغاز الكحل كيخنقنا، الدنيا ظلامت في عينينا. ولكن افوكادو، داك الفاكهة الرائعة اللي عمره ما هضر، نطق بفعيله. شاف فينا شوفة أخيرة بحال إلا كيقول لينا هذه هي الطريق، كملوا بلا بيا. بقوة يده حلينا باب للحياة وسط حيط من حديد. شفناه وهو كيقاوم جيش كامل بوحده والمبيد كياكل في لحمه. هادي ماشي شجاعة، هادي تضحية كتقطع القلب. قفزنا للمجهول، لوسط الشتاء والظلام، وخلينا ورانا قطعة من روحنا. دابا وحنا تالفين في هاد الغابة والبرد كينخر لينا عظامنا، ما بقى عندنا ما نخسرو. الغدر كيحرق كتر من العافية، وسيد التفاح غادي يخلص الثمن غالي. أفوكادو ما مشاش هباء، وحق كل قطرة دم سالت هاد الليلة الحساب غادي يكون عسير. انتي ولا انت، الا عجبك المحتوى ديالنا راك عارف شنو دير بلا ما نوصيوك. شكرا حيت بقيتي لاخر الفيديو.